السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي وصفات أم معاذ. نبدو الفيديو بالصلاة والسلام على رسول الله. راهي بحرت لك اختي شديري للحشا، ديري هادو les sandwichs اللي ساهلين وفي نفس الوقت بنان وما فيهمش التعب. كي درت حضرتهم حبيبتي تبعي معايا مع اسرار غادي نعطيهم لك اللي يخرجوا لك الساندويتش تاعك كيما تاع les restaurants. الحاجة الاولى اللي بديت بيها هنا، جيبي البطاطا نتاعك قطعيها، وباه تجيك البطاطا نتاعك كيما les frites تاع les restaurants ديري لها مغرف خل وخليها في الماء واحد 10 دقائق. من بعد صفيها من داك الماء وبديت تقلي فيها، ومع العلم ما ديري الملح، ما ديري الملح حتى كي طيب. من بعد ما تقليها وتقليها من الزيت ملحيها وديري لها تابل الفريت اللي هو كيري الفريت، ينباع يعني عند العطار، يعني تجي كيما les frites تاع les restaurants. وهنايا جبت الصدر تاع الدجاج قطعته des morceaux طوال. وهنايا شوفي اختي اذا بغيتي الصدر تاع الدجاج ما يغبنكش من تبغي تقطعيه، كي تجيبيه من congélateur قبل ما يديكونجلا بدي تخدمي فيه. شوفي يعني اختي يتقطع لك facilement، يساعدك في التقطاع نتاعه. كما تشوفي حبيبتي قطعته طويل. وانا هنايا اللحم بغيت نخليه طبيعي، ما بغيت ندير فيه والو، قطعته هكا des morceaux ودرت له غير الملح وقليته. هنا اختي كي تبغي تقليه ما تيبسيش، حاجة باينة كي تحسيه بلي طاب اقلعيه، ديري له هذاك التحميره الشابة، ماشي قاع تفوتي له في الطياب، وقلعيه. وهنا في بلاصة اللحم نجمي اختي ديري thon ولا يعني هنايا الحشو تاع الساندويتش يبقى اختياري. نتيا اذا بغيتي ما ديريش الصدر تاع الدجاج نجمي ديري thon، ولا هذا تخدميها على كفته، ديريها على شكل دوائر وديريها في les sandwichs تاعك، نتيا حره. وهنايا اللحم درت له اضافه صغيرة، من بعد ما طابلي درت له كيلي تاع الدجاج، يعني هذا تشريه من عند العطار، درته وخلطته. وهنايا حبيبتي جيت نحضر les sandwichs تاوعي، جبت الخبز قطعته قطع صغيرة كما كتشوفي. الاولى نبدا ندير فرماج تاع فرماج طري، فرماج تاع البيدو، انا درت فرماج تاع البيدو، ونزيد ندير اللحم ونزيد البطاطا les frites نتاوعي وندير المايونيز. هنا اختي كيما تبغي انت ديري، تبغي ديري كاتشاب، تبغي ديري الفرماج هذاك تاع cheesy تاع الكاريات، يعني هنا اختي نتيا خرجي الابداع نتاعك، انت حره بالشي اللي عندك في الكوزينة عمري هادو les sandwichs تاوعك. شوفي اختي يعني هادو les sandwichs يقلعوا عليك داك التخمام تاع العشاء، ديريهم وفرحي ولادك مع راهم في الفترة تاع فروض، يعني تاع الصح غادي يفرحوا بيهم، يجو كيما تاع les restaurants مع قرعاجي وانتي راكي درتي حشا اختي راقي. وهنايا اختي من بعد ما خدمتهم كاع نديرهم في ال panineuse. قبل ما نديرهم في ال panineuse نوشت عليهم الزيت بهذه البخاخه تاع الزيت، وشتي عليهم وديريهم في ال panineuse. شوفي اختي كيفاش يجو، يعني هذا الزيت غادي يعطيها واحد التقرميشه ما شاء الله. وهنا les sandwichs تاعنا راهم واجدين. وفي نهاية الفيديو نقول لك اختي ما تنسيش ديري لي داك ال j'aime وتخلي لي تعليق شباب واشتركي في القناة باه يوصلك كاع جديد تاع القناة تاعي. ومع السلامة.